عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بأحسن الأحوال. هذا الفيديو قررت نحطه يعني بعد تفكير طويل، بما أنه جاتني بزاف أسئلة. راح نجاوبكم على بعض الأسئلة وردي على بعض الانتقادات، ولكن أول حاجة راح نشارك معكم. جبت لكم حل كيفاش تغسلوا بآلة كوندور بدون انستالاسيون، يعني كحل مؤقت فقط. ركزوا معايا، كحل مؤقت، يعني في ظل هذه الازمه تاع الماء، كما انا البلاصه اللي راني فيها ازمه تاع الماء. لذلك راح نشارك معكم. كما راكم تشوفوا هنايا عمرت الاله نتاعي عادي بالتويو، ولكن سائل التنظيف ما راحش نديره في العلبه الخاصه بالاله الغسيل، وانما درته مباشره داخل الاله. كما راكم تشوفونا درته مباشره داخل الاله. راح نشغله على برنامج جين واللي هو نستخدموه في الغسيل اليومي. سبق وشاركت معكم الطريقه الصحيحه والبرامج كيفاش تستخدموها. هنا الاله تاعي بدات تغسل عادي. مستوى الماء لازم يكون مضبوط. اذا كنتي معمرته يعني حتى الفوق تل 8، راح تشغلي مستوى الماء في 8، يعني على حساب ما عمرتي تحبسي تبرمجي المستوى نتاع الماء. اذا درتي على 2 راح تبرمجي على 2، درتي على 3 و4 راح تبرمجي على 3. راح نمروا لفقره الاسئله. اول سؤال واللي هو جاني من عند واحده الاخت: علاه الاله ما تدورش دوره كامله؟ الآلة ما تدورش دورة كاملة، الدور يمين والدور يسار من عندهم، يعني من عند المصنع مبرمجة كيما هاك، الدور دورة يسار وما تدورش دورة كاملة، الدور دورة يمين ودورة يسار. راح نمروا للسؤال الثاني اللي جاني من عند واحدة الأخت، قالت لي: ما هو سبب خروج الماء من أنبوب الصرف أثناء الغسيل؟ يا أختي هذا السؤال سبق وجاوبت عليه في فيديو مفصل. كما راكم تشوفوا هنايا دايرين لكم علاقه، مكان التعليق تاع التويو على اليمين وعلى اليسار. انا قلبته على الجهه اليسار لانه قريب المصرف نتاع المياه، يعني وين ندير التويو باش تخرج الاله الماء تجيني قريبه من هذه الجهه. نتيا تبدلي التويو على حسب المكان اللي راح تخرجي فيه الماء. كما هنايا اللي عندها اخت اللي الانبوب تاعها راه يخرج الماء تعلقه في الاله، ولكن انا شخصيا ما لقيتش هذا المشكل. ان نقلع التويو عادي ونحطه في الارض وتخرج الاله يعني ديريكتومون للمصرف نتاع المياه. اما انا ننصحكم ديروا كروشي في الحيط وتعلقوا التويو بعيد على الاله. علاه؟ باش الاله داك الماء اللي يخرج ما يسببش تيار، عفوا ما يتوشيش الخيوط الكهربائيه نتاع الاله، ولا يزعط لكم على الاله باش ما لا قدر الله ما يصراش ماس كهربائي. هذا هو النصيحه اللي ننصحكم بها. اما السؤال الاخر اللي جاني من عند واحده الاخت، قالت لي الملابس تاعي يعني ما راهش تخرج مشله وما راهش تخرج مشله مليح، وكذلك قالت لي انا رابيت صابون الحجر وما ذابش وخرج ماهوش مشلل مليح، يعني القش ما خرج لهاش مشلل مليح. انا كي قلت لكم يعني ديروا صابون كيما هذا الصابون اللي راكم تشوفوا فيه. انا اول مره شريته واستخدمته. هذا الصابون النوعيه تاعه ما تذوبش بالخف في الاله تاع الغسيل. انا اذا شفتوني خدمت لكم قبل في الفيديو، اذا رجعتوا الفيديوهات السابقه شاركت معكم صابون سيدو، هو اللي يذوب بسرعه في الماء الساخن. اذا كنتي راح ديري ترابي صابون الحجره داخل الاله، ديري الماء الساخن داخل الاله باش الصابون تاعك يذوب والملابس ما تخرج ماشي مشله مليح. السبب اللي يخلي الملابس تخرج شهبه هو انك ديري الصابون في الماء البارد، بالعكس الماء البارد راح يخلي الملابس الصابون ما يذوبش والملابس تخرج شهبه. الاخت كذلك سقساتني، قالت لي: اختي كي نحب ندير ماء سخون نشعل الشوفبه ولا كيفاه؟ ما تشعلي لا شوفبه لا والو، اصلا هي فيها انستالاسيون. كيما راكم تشوفي غادي ديري انستالاسيون ماء بارد وماء ساخن. كي راح تشوفي هنايا راح يكون التويو تاع الماء البارد ازرق والتويو تاع الماء الساخن احمر. هي وحدها
ولا في في الآلة التحكم راهم دايرين لك ماء ساخن وماء بارد، راح تبروغراميها سواء ماء ساخن ولا ماء بارد، ولا ديريه في زوج ميلانج ماء ساخن وماء بارد. راني سبق وهدرت في هذا على هذا الماء الساخن يعني كيفاش تخدموا به. درت لها فيديو الطريقه الصحيحه، دخلي القناه راح تلقينيه درت عليه بالتفصيل الممل. جاني من عند واحده الاخت قالت لي اختي لازم نحطوها فوق في الارض ولا فوق حاجه. انا الاولى كنت حاطتها في الارض، ولكن لازم توازنوا الرجلين تاعها باش ما تديلكمش اهتزازات. ولكن كي انتقلت لهذا السكن المكان اللي حطيت فيه الآلة نتاعي جاي قريب من عند يعني كي نقولوا احنا مصرف نتاع المياه حاشاكم. على هذه قررت ندير لها عادي ديري لوحة، ولكن ديري فوقها كورت بلاكي تكون كي نقولوا احنا ديريكت مبلعه. يعني كي تحطي اللوح كي نقولوا احنا الرافعه ولا الحاجه اللي تحطي فوقها غادي تجي مفتوحه، ولكن انا ننصحكم من الاحسن تحطوا فوقها كورت بلاكي ولا لوحه تخدموها عند النجار باش تحطوها ديريكت الكرعين يبقوا ثابتين هكا ما تديلكمش اهتزازات. انا هذه هي الطريقه اللي درتها. شوفوا هنايا راني دايرت لها لوحه وحاطه فوقها كورت بلاكي ولا لوحه تخدموها عند النجار باش هكا الاله تاعكم تقعد متوازنه وثابته. الانتقادات اللي جاتني، اول انتقاد هو قال لي واحد الانسان قال لي بالكي علاه تقارني هذه الخرده بال جي. انا اولا يا اخي ما قارنتش ال جي بكوندور. ثانيا اذا عندك انت وعندك امكانيات باش تشري لكل وحده ال جي شريها ال جي، لانه كوندور اذا كنت راك تقول عليها هذه الخرده راها دير 3 ملايين و6 الخرده اللي راك تهضر عليها كاين 1000 وحده راها متمنيه تلحقها وما لحقتهاش. قادر تشري ال جي، كاين اللي ما راهش قادر يشري حتى كوندور. كل واحد ويتمشى على حسب الميزانيه. الاخر اللي جاني واحد الاخ قال بالك تحطوا الافرشه فيها زوج ماشينات، راحت لي من غباء النساء مازال غير ما دوشتوش فيها. ظن انا يا ما هدرتش وقلت حطوا فيها الافرشه كامل. انا اول قناه نصحتكم باش ما تحطوش الافرشه الثقيله في آلة كوندور. دايرين لكم لي كوفرتور، ولكن قلت لكم غسلوا الكوفرتور اللي يكونوا خفاف، يعني الوزن تاعهم ما يتزاوش 8 كيلو، يعني ما تفوتيش الوزن نتاع الآلة. نظن انا اول وحده نصح شاركت معكم الطريقه تاع الغسل والمخايد المخدات اللي غسلتهم. انا يا ما راحش نمد لكم نصيحه تضركم ابدا، هذه ما نديرهاش. راني نمد لكم التجربه تاعي ونمد لكم يعني انا كيفاش راني نغسل فيها، واش اللي تغسلي فيها واش اللي ما تغسليش فيها. كيما هنايا راني نمر معاكم نشوفوا باللي الآلة نتاعي هنا راها غسلت لي كي وصلت ل 30، يعني مده 30. كي تشوفوا 30 تحبسوا الآلة نتاعكم، لازم تقابليها. هنا المشكل كي تغسلي في الآلة هذه بلا انستالاسيون لازم تقابليها باش اذا كنتي باغيه تعاودي تزيدي تغسلي القش يعني في نفس الماء اللي راكي دايرته ما تخرج لكش الماء. على هذه لازم تقابليها كي توصل في 30، يعني انت غادي تبرمجيها على 48 لازم توصل 30، لازم تعسيها. راح نفوتوا هنايا نوريكم المنتج اللي عجبني وبغيت نشاركها معاكم. هذا منتج بزاف شباب من اومو، يعني نفس الاومو اللي سبق وشاركتها معاكم، ولكن هذا اومو جديد بلودور جديد بصابون مارسي. الصراحه هذا الاومو ريحته روعه روعه روعه، توب توب توب. الريحه تاعه تقعد في الملابس مده طويله، طبقي القش تاعك وتدخليه في الخزانه تاع الملابس وتقعد الريحه نتاعها يا سلام، حتى الخزانه تقعد الريحه نتاعها تفحفح. هذا الاومو كما راك تشوفوا راح نقلب معاكم القاروره تشوفوه من الداخل من دايرينه للآلة الأوتوماتيكية، يعني فوق الأوتوماتيكية والآلة الأوتوماتيكية. صراحة رائع رائع رائع. كما هنا راهم دايرين لكم لا دوز اللي ديروها إذا كان عندكم بقع، وكذلك لا دوز اللي ديروها على حسب كمية الملابس. صراحة هذا المنتج
الله يخليكم. هذا المنتج انا ما راني ندير فيه بيبليسيتي ما والو، هذا المنتج شريته بدراهمي، كيعجبني وعجبتني الريحه نتاعه، وحتى الملابس يخرجها نقيه، حبيت نشاركه معاكم. ما تفرقوا بين هذا وبين الاول فيه طفل، يعني طفل ويلعب، ولكن هذا كما راكم تشوفوا فيه صابون مارسي. هذا هو اللي عجبني وعجبتني الريحه تاعه، بغيت نشاركه معكم. هذا المنتج الثاني كذلك عجبني، واللي هو خل. هذا المنتجات زوج لازم تخلوهم عندكم، يعني سيرتو خل الكحول ابيض تاع سيدنا من ماركه سيدنا. هذا قلت لكم سبق وشاركت معكم خل الكحول، قلت لكم لقيته وقاروره هذه كبيره، كي لقيته شريته عجبني. هذا باش تنظفي للتنظيف متعدد الاستعمالات، هذا باش تنظفي الاله نتاعك، لانه كما سبق وشاركت معكم الاله تاعكم لازم تنظفوها بعد 10 غسلات، يعني ديروا لها دوره الخل. هنا راح نمروا معاكم نوريكم الطريقه الصحيحه لتغسلوا بها الستائر تاعكم. كيفاش ديري الستائر في الاله تاعك بلا ما يفسدوا لك، كيما هادو لي الستائر اللي فيهم لي زانو، ولا كيما هادو الستار اللي راني وريتها لكم فيه لي غفلات. راح نوريكم الطريقه الصحيحه. كيما هنا راكم تشوفوا، كيما هذا فيه لي غفلات وفيه دوبلي، يعني فيه الشيفون وفيه الفولاغ. هنا الستار ما تدخليش كيما راه، يعني كيما تقلعيه تدكيه، كيما نقولوا حنا تدخليه في الاله نتاعك، لا كيما هذا الغطاء تاني خفيف. هادو افرشه اللي قلت لكم تغسلوهم في الاله. اما كوفرتور تكون ثقيله الوزن تاعها اكثر من الاله، اكيد ما غاديش ديريها في الاله، راح تفسد لك الاله نتاعك. كيما هنايا طبقت هذاك الغطاء ودخلته في الاله. الستار كذلك طبقته ودخلته في الاله، كما راكم تشوفونا الستار طبقته ودخلته في الاله، ما دخلتهش كيما راه ودخلته، لا هكا راح الاله نتاعك راح الستاره تاعك تفسد لك وما تبقاش محافظه على الشكل تاع الستاره. كيما هذا تاني الستاره طبقتها اللي فيها ليزانو، كيما هذه تاني الدوبلي نتاعها كذلك طبقته ودخلته داخل الاله، هكا راح تضمني الستاره تاعك ما تفسدلكش. ونوريكم البرنامج اللي تحافظوا به على الستائر تاعكم، اللي راني نستخدمه انا شخصيا. نستخدم ما نديرش برنامج تاع كوفرتور، كيما هنايا درت الستائر مع الغطاء. علاه؟ لانه ما عنديش كميه تاع ماء بزاف وراه عندي ازمه تاع ماء، استخدمت نفس الماء لانه كان ما نقي. استخدمت برنامج نتاع ديليكا. علاه برنامج ديليكا؟ لانه الوقع تاعه خفيف، الوطء تاعه خفيف ماشي سريع، والدوران تاعه خفيف، ما ياثرليش على الستاره تاعي، ما يفسدليش الستاره تاعي. لي زانو لي في الستاره ما يفسدوليش. على هذه قلت لكم لازم تطبقوا الستائر وتدخلوهم داخل سواء الستائر سواء الغطاء سواء افرشه تكون خفيفه. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما غسلت كامل الملابس، الطريقه اللي ديروها باش يعني كي تكملوا الغسل كاع تشلي عادي في بانيو. انا هذه الطريقه اللي اعتمدتها وخرجتني كيما كان عندي ازمه تاع الماء. بعدها راح نمروا للسؤال اخر. سقساتني واحده المشتركه قالت لي اختي الاله نتاعي راها تقطر لي الماء. نقول لك اختي الاله كي تكملي الغسل غلقي هادو الانابيب، لازم يتغلقوا باش الاله نتاعك ما ديرلكش القطرات، ما تقطرلكش. كي تكملي الغسل غلقي الحنفيه نتاع الانستالاسيون. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما شللت كامل الملابس نتاعي راح نبدا نخرج بعد ما غسلت كاع الملابس نتاعي. الطريقه اللي درتها باش تخرجي الماء هذاك، ديري ايزوغاج لمده تاعه 8 دقائق، راح تخرج لك كامل الماء هذيك الرغوه باش تشلي الملابس نتاعك وتعاودي تدخليها باش تعصريها، يعني باش ديري العصر. دونك هنايا استخدمنا الغسل والعصر، اما التشلال شللنا يعني خارج الاله. هذه الطريقه اللي سلكتني في الازمان تاع الماء، صراحه نفعتني بزاف هذه الاله. ما قعدتش نغسل بيديا، قلعت عليا غبينه كبيره، سيرتو يكون عندك الملابس ولا عندك تنظيف عميق ولا عندك ستائر. صراحه قعدت نغسل فيها عادي
كحل مؤقت، راني نكرر ونعاود، لانه اذا استعملتي هذه الطريقه مده طويله العمر تاع الاله ما راحش يطول معاك. يعني اذا كانت تقعد معاك 10 سنين ولا اكثر كنت تستخدمي هذه الطريقه بزاف. انا قلت لكم كحل مؤقت، يعني بلا جل الماء. بعد ما شللت كاع الملابس نتاعي، يعني غسلت كاع الملابس وعاودت حصرتهم من الرغوه وخرجت هذاك الماء بطريقه العصر، رحت شللت الملابس تاعي وكذلك درت الطريقه باش نعصرهم عادي. طريقه راني وريتها لكم، ديروا ازوغاج المده تاعها 8 دقائق، راح تحصر لكم الملابس نتاعكم يخرجوا ناشفين، حتى الستائر يخرجوا روعه كما راكم تشوفوا هنايا. جات يبدا الوطء تاعها خفيف ومن بعد السرعه تبدا يعني تزداد السرعه نتاع العصر، وهكا راح تحصر لكم الملابس تاعكم روعه. وها هما الستائر تاعي، شوفوا كيفاش خرجوا ناشفين. يعني كما انا هادو الستائر نعلقهم مباشره، يعني بلا ما نروحش ننشرهم، قادر كيما راهم تعلقيهم ولا ديريهم يصوتهم غير الهواء برك شويه وتعاودي تعلقيهم. انا يعني بعض المرات كي نكون مستعجله عليهم ولا تكون كيما يكونوا في موسم تاع الصيف ولا فصل الصيف عفوا، ننشرهم مباشره كما راكم تشوفوا هنايا. الستائر تاوعي لي زانو قعدوا كيما هما، على قلت لكم لازم تطبقوهم باش الستائر تاعكم يبقوا محافظين على الشكل نتاعهم. مشكل اخر تاني شفته في التعاليق واللي هو انه الملابس تخرج لكم مكمشه. يا اخواتي سبق وقلت لكم باللي الملابس ما تكركروهاش داخل آلة الغسيل. كيما راكم تشوفوا هنايا راني نظمت الملابس نتاعي، هذه اول حاجه. الملابس تاعكم ما تخرجش مكمشه، وكذلك توازنوا الآلة ما تديلكمش اهتزازات. كيما هنا كيما شفتوا البنطلون تاع بنتي طبقته وحطيته، وكاع الملابس طبقتها وحطيتها، بعدها حصرت الملابس تاعي ونشرتها كيما راكم تشوفوا. كيما وحده قالت لي الملابس تاعي تخرج لي مقطعه، انا مانيش عارف كيفاش تخرج مقطعه، انا ولله الحمد زعما ما لقيت حتى مشكل. الملابس تخرج لي ناشفه، تخرج روعه. كيما هنا الستائر خرجتهم درتهم سمش، يعني باش تضرب فيهم شويه سمش، وبعدها راح ندخلهم وتقدي تعلقيهم مباشره كما انا في فصل الصيف نعلقهم مباشره ينشفوا يعني بسرعه. هذه هي الملابس تاعي، شوفوا كيفاش خرجت نقيه ما تخرجش مكمشه بزاف. على قلت لكم الطريقه اللي تحطوا فيها الملابس اثناء العصر مهمه باش الملابس تاعكم ما تخرجش مكمشه. اعتذر اذا كان الفيديو طويل عليكم، ولكن بغيت نشرح لكم يعني بالتفصيل ومن القلب باش هكا تفهموني وما توقعوش في اخطاء. نضرب لكم موعد جديد وفيديو جديد، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.